مساء الخير أصدقائي، تحياتي إلى الجميع. بألمانيا هنالك أزمة سكن هي تعتبر الأزمة الأكبر ربما بين كل دول الاتحاد الأوروبي، وإن كنت تبحث عن شقة جديدة لأجل الانتقال إليها فقد تنتظر مدة تتراوح بين 6 أشهر إلى 3 سنين كي تحصل على شقة واحدة جديدة لأجل أن تؤجرها. وإن كنت تبحث عن شقة بمدينة كبرى مثل مدينة كولن أو دوسلدورف أو مونشن أو يعني فرانكفورت أو برلين فقد لا تجد شقة إلا بعد مرور سنين طويلة وبسعر مضاعف عن بقية المدن بألمانيا. لا أحد يعرف متى سوف تنتهي أزمة السكن، ولا أحد يستطيع التنبؤ بموعد انتهاء هذه الأزمة، ولكن قراءة الواقع وما يعني يقدمه لنا الآن من معطيات قد تعطينا جواب واضح جدا. لدى الحكومة الألمانية الجديدة خطة لبناء 400 ألف وحدة سكنية جديدة في كل عام، وهذا الهدف تم الإعلان عنه بالبرنامج الحكومي الألماني، وأكدته وزيرة البناء الألمانية كلارا جيفيتست. الآن الخبراء والمحللين وخبراء الإسكان تحديدا يقولون أن هذا الهدف اللي هو 400 ألف شقة سنويا سيفشل، وأزمة السكن سوف تتفاقم، وهم يعطون الأسباب كي نفهم الأمر. يقول الخبراء حسب ما نقلته يعني وسائل الإعلام الألمانية أن أزمة السكن سوف تستمر لأنه هنالك 3 أسباب. أول سبب وهو يعني مشكلة كبيرة وهي عرقلة بالتسليم، وهي مثلا يعني عندما يطلب التجار بضاعة من الصين مثلا أو من فيتنام، مثلا أبواب أو شبابيك أو مواد عزل من هذه اللي تستعمل بالبناء، تصل متأخرة بسبب إغلاقات الموانئ تحديدا الموانئ الصينية، والطلب العالمي بنفس الوقت كبير، فبالتالي المواد تصل متأخرة إلى محلات الباو ماركت مثل يعني محلات الباو ماركت المتعددة بألمانيا. ثاني مشكلة وهي انتهاء الدعم الإسكاني الحكومي المصغر بشكل يعني مباشر بيناير من العام الحالي، والمقصود الدعم بمبلغ 10,000 يورو لكل طفل لمن يريد شراء بيت، وهذا الأمر تكلمنا عنه منذ عام 2019 بفيديوهات عديدة وقلنا سوف ينتهي ب 2022. المشكلة الثالثة وهي ربما الأكبر وهي الأكثر تأثيرا وهي الحرب التي زادت من مشاكل التوريد وغلاء البضائع، ويعني دفعت هذه الحرب بفقط 50 يوم ب 350 ألف لاجئ أوكراني أتوا لألمانيا. وبما أنه نحن نتكلم بموضوع السكن فإن هذا الأمر يعني شكل وسيشكل ضغط كبير على السكن بألمانيا. النتيجة النهائية الآن شركات البناء يقولون لدينا جداول البناء محجوزة لهذا العام وحتى للأعوام القادمة، ولكن خطط البناء أصبحت تأخذ وقت أطول من السابق، وهنالك نقص كبير بالعاملين، خصوصا وأنه القوانين الجديدة تفرض على من يبني منزل أو شقة جديدة أن تكون معزولة بشكل جيد من أجل حماية المناخ، وهذا يعني مواد عزل أكثر وتكلفة بناء أكثر ونوع هايتسونغ حديث وهو الفام بومبا، وهذه الأمور تجعلك تدفع أكثر عندما تريد شراء أو بناء شقة جديدة. من ناحية أخرى جمعيات الصناعات ورئيس هذه الجمعيات بألمانيا اللي هو السيد هاينز ماير تحذر من الركود بالبناء السكني بألمانيا بالعام القادم، وسبب الرئيسي هو الحرب التي أدت لزيادة غير متوقعة بتكاليف البناء، وجعلت من يبني الآن لا يستطيع تخمين تكلفة بناءه، سواء كان كشخص عادي مثل يعني سكان ألمانيا العاديين أو حتى شركات البناء التي تكمل البناء. عندما يتعاقد شخص معها بالسابق تدفع 200 ألف نسلمك مفتاح الشقة، الآن الشركة لا تستطيع أن تعطي أحد تكلفة تخمينية. الموضوع الآخر أصدقائي، يتحدث الإعلام الألماني عن وضع القمح والذي يصنع منه الطحين والخبز والمعجنات ويدخل بحياتنا كأهم عنصر غذائي. ويقول التقرير فإن أوكرانيا هي واحدة من أكبر مصدري القمح للعالم، وهي أكبر بلد أوروبي من حيث المساحة، ومزارع القمح بها عملاقة جدا. الآن بسبب الحرب تم حرق الكثير من المزارع أو تم وضع الكثير من الألغام بحقول القمح بأوكرانيا من أجل أن تفشل زراعته حتى على المدى المتوسط والبعيد. فقط جزء محدود من المزارع لم يتعرض للتدمير، ومحصوله سوف يبقى بمكانه حتى يتلف، والسبب هو أنه القمح يجب أن يحصد وبعد الحصاد ينقل لأماكن أخرى لمعالجته ولطحنه ولتحويله إلى طحين ولتصديره للعالم.
فالأمر هو معقد جدا جدا، والسبب هو أنه الآن أكبر موانئ تصدير الطحين أو القمح الأوكراني هي بمدينة ماريوبول شرق أوكرانيا، وهي تعرضت للاحتلال أو الاجتياح الروسي بالكامل. لذلك الزراعة هي جزء صغير من المشاكل العديدة التي تواجه يعني الخبز بالعالم، ويعني هي الطحن والنقل والموانئ. الآن هنالك دولة أوروبية تعرض نفسها كمنقذ للعالم الآن بتوصيل القمح الأوكراني، خصوصا وأن القمح الأوكراني رخيص الثمن بالمقارنة مع القمح الألماني والأوروبي. فهذا مهم لدول العالم الفقيرة التي دخل الفرد يكون بها منخفض، كما يقول الإعلام الألماني دول شمال أفريقيا ودول الشرق الأوسط. رومانيا الجارة لأوكرانيا عرضت على أوكرانيا نقل قمحها إلى العالم عن طريق سكك القطار، كونهم دول تربطهم حدود طويلة، والأمر نظريا ممكن ولكن عمليا صعب جدا. والسبب هو أنه أوكرانيا عندما كانت تابعة للاتحاد السوفيتي تم بناء نظام معين من سكك الحديد أو سكك القطار، يتميز بأنه سكة القطار تكون يعني أقل عرض وتختلف بسمكها عن النظام المعمول به بدول الاتحاد الأوروبي بالوقت الحالي بمقدار 85 ملم. والأمر يشمل يعني رومانيا، ولو تم نقل القمح الأوكراني إلى رومانيا فيجب أن تتوقف القطارات الأوكرانية عند نقطة معينة قريبة من الحدود وتفرغ حمولتها من جديد وتنقل البضاعة أو القمح الذي هو بآلاف الأطنان يعني قد يكون إلى قطارات أخرى برومانيا ويستأنف النقل. وهذه العملية مزعجة ومعقدة وتستغرق وقت طويل وكلفة عالية، وبالنهاية لا يوجد موسم حصاد قادم ولا يوجد حل سوى انتهاء الحرب. وكأنه روسيا كانت تعرف هذه العواقب ويعني دارسة هذه الأمور منذ سنين طويلة، والآن ورقة الغذاء والغلاء تستغلها روسيا وتتهم الغرب بأنكم أنتم السبب يعني وصول الحرب إلى ما وصلت إليه. الآن أصدقائي الموضوع الآخر مرتبط بالموضوع الذي قبله. روسيا تهدد الأوروبيين بالجوع والفقر والإفلاس. رئيس مجلس الأمن القومي الروسي والرئيس الروسي السابق بنفس الوقت ديمتري ميدفيديف حذر أوروبا وحذر الأوروبيين من الجوع والفقر. في حالة إفلاس روسيا هو قال فإن الدول الأوروبية أيضا سوف تفلس وينهار الغذاء بالعالم كله. واتهم رئيس مفوضية الاتحاد الأوروبي السيدة أوزولا فون دير لاين بأنها تنتهج سياسة تؤدي إلى إفلاس روسيا، وحذر الأوروبيين من عواقب أخرى للعقوبات المفروضة على بلاده، وقال أن التضخم الذي تعاني منه بلادكم الآن هو بسبب عقوباتكم علينا، والآن لم يعد بالإمكان إلقاء اللوم على الروس فقط لأن السياسيين الأوروبيين هم جزء كبير من المشكلة. وقال إن موجة اللاجئين الأوكرانيين ممكن أن تؤدي إلى مشاكل كثيرة، مشاكل بالسكن، مشاكل اقتصادية بدول الاتحاد الأوروبي، وممكن أن تزيد من مستويات ومعدلات الجريمة. ويعني يعتبر ميدفيديف أن له أسلوب أكثر حدة بالتصريحات، وهو صاحب النظرية الخطيرة وهي أنه روسيا سوف لن تكتفي بأوكرانيا، وأن أوكرانيا هي مجرد بداية وسوف لن تتوقف روسيا حتى تضم كل القارة الأوروبية إلى يعني روسيا العظمى، حتى تصل إلى لشبونة وهي أقصى غرب أوروبا يعني العاصمة البرتغالية. أصدقائي ننتقل للموضوع الآخر هام جدا لكل سكان ألمانيا خصوصا للعوائل. احذروا الأنهار بألمانيا. في ولاية زاكسن حصلت حادثة خطيرة يوم السبت يعني يوم أمس، راح ضحيتها طفل عمره 3 سنوات، وهي يعني ليست بسبب السباحة بالأنهار كما هو متعارف عليها، لأنه الأنهار خطيرة يعني بالسباحة. الأمر الذي حصل للطفل هو متكرر ويحصل بشكل كبير بألمانيا. الطفل كان قد خرج مع والده يعني خرج مع الأب لأجل التنزه يوم السبت بالساعة 6:30 مساء في منطقة تسمى فوري ليتس، والتنزه كان على شارع يمتد يعني بامتداد النهر. وهذا الأمر ليس جديد بألمانيا بل يفعل سكان ألمانيا بشكل كبير، خصوصا عندما يكون الجو صحو أو عندما تكون هناك بحيرة أو مياه أو حتى إذا كان جدول متوسط الحجم. بعد أن بدأ التنزه الأب لاحظ أن طفله اختفى فجأة من أمام عينه، يعني بحث عنه لفترة طويلة ولم يجده، وبالنهاية قلق الأب وقام بالاتصال بالشرطة. الشرطة أتت لاحقا مصحوبة بالكلاب البوليسية والطائرات المروحية لأجل البحث عن الطفل. تم العثور على الصبي اللي عمره
3 أعوام بعد مرور ساعتين، يعني في حوالي الساعة 8:30 مساء، ولكن للأسف الشديد عثر عليه ممدد على الأرض على ضفاف النهر، ولكن من جانب آخر بعيد جدا. أجروا له تنفس اصطناعي وإنعاش، ولكنه توفي بسبب الغرق بالنهر. الأمر الذي يجب أن ننتبه عليه ونستفاد منه بهذا الخبر هو عند الخروج مع الأطفال حتى قرب الأنهار، يعني حتى لو كانت الأنهار غير عميقة، حتى لو كانت فقط بعمق نصف متر أو أقل، فيجب أن لا يغفل الوالدين ولو للحظة واحدة عن أطفالهم، لأنه لو كانت المياه حتى لو كانت غير عميقة وحتى لو كانت لا تغمر الطفل إلى رأسه، فمياه الأنهار والجداول بألمانيا جارية، وأحيانا تدفع الأطفال بعيدا، تجرفهم بعيدا وينتهي بهم المطاف يرتطمون بصخرة أو يفقدون وعيهم لا سمح الله. لذلك نسترعي الانتباه وحماكم الله وحفظ أطفالكم من كل مكروه. أصدقائي، ننتقل للموضوع الأخير. عدد الحرفيين المهرة الأجانب الحاملين للبطاقة الزرقاء حسب ما يقول المكتب الفيدرالي للإحصاء بألمانيا أو سلندشن فخكريفته مت بلاوة كارد ارتفع بشكل كبير جدا بألمانيا حتى أثناء الوباء. ففي نهاية عام 2021 تم تسجيل 70,000 شخص، وهي زيادة قدرها 6% عن 2020، وبذلك وصل عدد العمال أو المختصين المهرة الأجانب بألمانيا إلى رقم قياسي كبير أكبر من السابق حتى من فترات ما قبل الوباء. والبطاقة الزرقاء كما يقول المكتب الفيدرالي الألماني للإحصاء هي بطاقة تمنح للأجانب، وهي تصريح إقامة مؤقت مخصص للمهنيين والأكاديميين من دول خارج الاتحاد الأوروبي. تم تقديم هذه البطاقة بعد عام 2012 من أجل تمكين ألمانيا ودول الاتحاد الأوروبي من سد النقص في المختصين المؤهلين علميا. الشرط الذي يمنح الأجنبي لهذه البطاقة هو أن يكون مؤهل تأهيل علمي ومعترف بشهادته بألمانيا، مثلا يكون عنده شهادة جامعية معترف بها، وأن يكون قد يحصل على راتب لا يقل عن 56,000 يورو إن وصل إلى ألمانيا. هذه الأمور طبعا يتم دراستها بالسفارات الألمانية بالدول التي تقع بخارج الاتحاد الأوروبي، وعلى أساسها يعطى الشخص الكارت الأزرق الذي يكون مؤقت ويجدده القادم لألمانيا بعد استقراره مهنيا. وأكثر الفخكريفته الذين منحوا هذه البطاقات أو البلاوة كارد هم أطباء ومهندسين ومختصين بتقنيات المعلومات أو بمجال الاي تي. طبعا هي لا تمنح لمن لا يجيد اللغة الألمانية، تمنح لمن لديه مثلا شهادة سي1 أو B2 كأقل تقدير حصل عليها خارج الاتحاد الأوروبي. وأكثر الحاصلين على البلاوة كارد هم الهنود، من ضمن 70,000 شخص 28% منهم من الهنود، الصين 6%، تركيا 6%، وروسيا 5.8%. الأوكرانيين بفترات 2021 وما قبلها هم 3%. ما يجمع هؤلاء الفئات هم 28% من أصحاب البلاوة كارد كانوا سابقا أتوا لألمانيا ودرسوا بجامعاتها وتخرجوا منها، وبعد التخرج حصلوا على عمل. تقريبا أكثر من 70% من هؤلاء الأشخاص هم من الذكور، يكون شاب طموح لديه شهادة يعادلها ويتعلم اللغة يذهب إلى السفارة الألمانية ببلده ويقنعهم بخطته ويمنحوه الفيزا الزرقاء أو الكارت الأزرق. حتى هنالك شباب عرب من العراق ومن سوريا ومن مصر أعرفهم شخصيا عملوا هذه الطريقة ونجحت منهم والآن هم مجنسين. هذا الخبر نكون وصلنا لنهاية الفيديو، إن شاء الله نكون عملنا تغطية شاملة على أهم الأحداث وأعطيناكم فكرة كيف يأتي الأجنبي إلى ألمانيا بطريقة نظامية بشهادته العلمية، أو كيف يحصل على الكارت الأزرق بألمانيا. تحياتي لكم، مع السلامة.